أستاذ حسن الدقي، أنتم كحزب الأمة الإماراتي متهمون بإثارة القلاقل والمشاكل في ظل تمتع المجتمع الإماراتي بالأمان والرفاهية الاقتصادية، ما ردكم على ذلك؟ بسم الله الرحمن الرحيم. يعني هذا جزء من القصة وليست القصة كاملة. بلا شك أن تمتع الشعب الإماراتي بالرفاهية والأمان هي قضية نسبية، وهي مرتبطة بمسائل أقوى وأعلى منها. يعني هل يمكن لمجتمع الإمارات أن يأمن وأن يظل متمتع بالرفاهية من دون مناقشة مصلحته العليا؟ يعني أي مجتمع في العالم يمكنه أن يحافظ على وضعه الاقتصادي دون أن تتدخل السياسة في شؤونه، وأن تقوم السياسة بدورها في حفظ الأمن. هذه الزاوية التي لا يريد النظام السياسي ولا تريد الآلة الأمنية أن يطلع عليها الشعب الإماراتي. فلو سألنا أيضا سؤال آخر يعني معاكس، هل يتمتع شعب الإمارات بالحرية السياسية التي تحفظ أمنها الاقتصادي؟ وفي هذا يعني لو وقفنا على موضوع التركيبة السكانية، وعلى موضوع حق الشعب في استخدام يعني الإعلام اليوم في دولة الإمارات موجه أمنيا ومسيطر عليه لكي ينقل رسالة محددة واحدة فقط، يعني اسمعوا وأطيعوا وتمتعوا بحدود ما أنتم فيه. فالمعطيات في الواقع تدل على أن الشعب الإماراتي لا يتمتع بأدنى مستويات الحرية السياسية، بدليل الممارسة الإعلامية التي يعني توجه أمنيا، وبدليل أنه لا توجد أي آليات تسمح للشعب الإماراتي بأن يتنفس سياسيا. ففي ظل هذا وفي ظل الاختراقات الاستراتيجية التي يعاني منها الشعب الإماراتي، هناك اختراق استراتيجي عقائدي، وهناك اختراق استراتيجي تعليمي، وهناك اختراق استراتيجي أخلاقي، وهناك اختراق استراتيجي سكاني. كل هذه يعني الإشكالات الكبرى شعب الإمارات ممنوع عليه أن يناقشها أو أن يتكلم فيها، لا على مستوى مجالس البيوت ولا على مستوى اللقاءات الشبابية في الجامعات مثلا، أو في أي مستوى. شعب الإمارات تم القضاء على كل المعطيات السياسية التي يتنفس منها، مثل ما كان الوضع في السبعينات وجزء من الثمانينات، ثم أغلقت المنابر، أغلقت يعني حتى الجرائد والمنابر الإعلامية، وهي نادرة تعد على أصابع اليد الواحدة إذا لم تكن يعني منبر أو منبرين، اللي كانت محسوبة على اتجاهات قومية أو عروبية. هذه المنابر تم التحكم فيها أمنيا، وهي خاضعة كما تخضع المؤسسات الإعلامية الحكومية للتوجيه الأمني. ففي ظل هذا يعني أيضا موضوع البيئة كمسألة وكقضية أيضا خطيرة. نموذج مثلا دوبال دبي، مصنع دوبال دبي، هذا المصنع يؤتى بالمواد الخام من الألمنيوم، ويقوم بجزء من التصنيع، ثم يصدر المواد التي هي جاهزة للتصنيع النهائي إلى مصانع أوروبا ومصانع أمريكا. وهنا تجري عملية خطيرة جدا، وهو أن تحويل الألمنيوم أو الوصول إلى الألمنيوم الآمن للاستخدام الصناعي النهائي يترك فضلات خطيرة جدا ومخلفات يعني صناعية خطيرة مضرة على البيئة يلقى كلها يعني بها في البحر. هل توجد في الإمارات مؤسسة واحدة تعنى يعني بدراسة واقع البيئة في ظل حرية حقيقية تسمح يعني إيقاف مثل هذا التعدي على البيئة وعلى مستقبلها، خاصة ومحدودية يعني الرقعة الإماراتية التي تجري فيها مثل هذا من مصانع رأس الخيمة والفجيرة وكسارات الجبال هناك إلى المصانع اللي موجودة في أبو ظبي وفي دبي. فهذه التهمة التي نتهم يعني بها في الحقيقة هي لا تتعلق بنا كحزب الأمة الإماراتي، وإنما تتعلق بشعب الإمارات ودوره المستقبلي ودور الأجيال في
وحقه في المشاركة السياسية، وحقه في الاعتراض على يعني ما يجري من سياسات، وحقه في الاعتراض على السيطرة الأمنية الشاملة التي لم يعد للإماراتيين يعني فيها مجال أو متنفس. في ظل كل ما ذكرت يا أستاذ حسن من هذه الأشياء التي توحي بأن ليس هنالك لهذا الشعب حقوق للإنسان حتى يتمتع بحريته الكاملة، كيف تجاوزتم قانون الإمارات الذي لا يعطي الحق ولا يسمح بتكوين أحزاب سياسية؟ هذه التهمة أيضا يعني تدخل في إطار الحلقة المفرغة الذي وضع فيها الشعب الإماراتي. فالحلقة تتكون من يعني عصا قانونية وعصا أمنية وعصا اقتصادية معينة، يعني توفر الإماراتيين حدود معينة في الرفاه الاقتصادي، لكنها في الحقيقة تنتزع منهم أهم ما هنالك من تأمل مستقبلهم وواقعهم. فعندما توضع الحلقة القانونية وجزء من الحلقة يعني القانونية في ظل الحلقة الأمنية، ويصبح القانون من بدء التفكير به إلى تشريعه وتقنينه إلى تنفيذه يعني بيد الأداة الأمنية والحلقة الأمنية، فحينئذ يعني ليس للناس إلا أن يجدوا لهم متنفس. يعني لا يمكن أن تغلق على الناس كل هذه الدوائر ثم تقول لهم يعني عيشوا، أو يعني ألقاه في اليم مكتوفا وقال إياك أن تبتل بالماء. ففي ظل هذا في الحقيقة كان لابد من أن يتقدم أحد لتعليق الجرس، ونحن لسنا أول من يعني يقوم بهذه المهمة. سبقنا تاريخ الإمارات اللي يمتد الآن يعني 41 سنة. هناك من أسهم في تعليق الجرس أو في التنبيه في مراحل مختلفة كما حصل في 79 وكما حصل في مراحل أيضا تالية، إلى مذكرة السياسية التي رفعت في شهر مارس من عام 2011، والتي على إثرها تمت هذه الاعتقالات الواسعة في الإمارات. فالأداء الأمني الحقيقة والسيطرة الأمنية المحكمة واستخدام القانون كأداة أمنية أخرى تزيد هذا الإحكام، كان لابد من يعني أن يكون هناك حراك سياسي يتجاوز مثل هذا الإغلاق. ولأنه يعني ما هو محرم على الشعب الإماراتي يقوم به الأمن اليوم عبارة عن حزب سياسي، يعني شكل تحرك الأداء الأمني والسيطرة والتحكم في الجامعات ونشاط الطلاب والتحكم في الإعلام والتحكم في الأوضاع المسائل الاجتماعية. كل هذه عبارة يعني حزب سياسي، لكنه حزب لأنه يعني تابع للسلطة السياسية فيحق له، بل إنه يعني في الإمارات الأمر وصل إلى مراحل متقدمة من أنه في نوع من يعني الإجبار العقائدي باتجاه محدد. يعني الناس يجبرون شعروا أو لم يشعروا عبر الأداة الإعلامية والأداة الأمنية بأن يفكروا باتجاه محدد وأن يؤمنوا بمسائل يعني محددة. فهذا المعنى الحقيقة هو الذي دفعنا إلى أن احنا يعني نقوم بهذه المحاولة في تعليق الجرس. كيف يمكن يعني للشعب الإماراتي أن يعبر عن رأيه في القضايا الكبيرة والقضايا المؤثرة؟ هناك تحولات، هناك تغيرات. فمثلا يعني إقصاء ولي عهد رأس الخيمة الشيخ خالد بن صقر القاسمي في مرحلة من المراحل، هذا المعنى بغض النظر إن كان هو يعني قد جرى بشكل قانوني أو لم يجري بشكل قانوني، لكنه أهل رأس الخيمة والشعب الإماراتي محرم عليهم أن يتحدثوا في هذا المعنى أو أن يقتربوا منه. جمعية الإصلاح تم إلغائها عام 1995 وشطبت أيضا. يعني لا يستطيع أعضاء جمعية الإصلاح أن يرفعوا قضايا قانونية يطالبوا فيها بحقوقهم في مثل هذا المجال. هناك جمعيات نفع عام كثيرة أيضا تم إلغائها، جمعيات خيرية كثيرة كان ينتفع بها كثير من المسلمين كلها تم تأميمها. فلم يبقى للإماراتيين إلا يعني حزب واحد فقط يمكن ينتموا إليه، وهي حزب النوادي الرياضية. وحتى النوادي الرياضية هناك نوع من الإغلاق والسيطرة والإدارة
الأمنية. يعني الإدارة الأمنية وصلت إلى إدارة شؤون نوادي يعني الكرة ونوادي الرياضة. في ظل هذه الأوضاع وفي ظل هذا الإغلاق ما كان يعني لنا إلا أن تقدمنا. وموضوع ترخيص الأحزاب أمر يعني هين وبسيط في الأمم الحرة التي عندها يعني حرية حقيقية. يكفي أنه مجموعة يجتمعون ويبعثوا لمسجل الأحزاب بأنهم قد سجلوا حزب، فإن أثبتوا كفاءة في يعني ما يقولون ويعني تمكنوا من أن ينجزوا شيء لشعوبهم ولشعبهم أو لأمتهم فبها ونعمت. إن لم يتمكنوا ذابوا كما تذوب كثير من الإعلانات وكثير من يعني المطالب العامة التي ليس لها أصل. فالقضية سهلة هينة، لكنها نتيجة للإدارة الأمنية المعقدة في الإمارات. يبدو مثل هذا الأمر خروج على القانون وخروج على يعني النظام السياسي.